فريق في المغرب ولا في افريقيا يوقعوا له المشاكل اللي وقعوا الوداد ويبقى عندهم 11 لاعب. وراح هادشي علاش كنت دابا خليني الوداد علاش؟ لانه المشاكل كانت كثيره وكانت امور كيف يعقل انه الرئيس ديالك وقعوا له مشاكل والرئيس خلى بزاف ديال الامور ما هياش وما واضحاش في الفرقه. حنا ما بغيناش نحاكموا شي حد، الله يعفو على الجميع، غير هو حنا ديك الغيره الفريق تيبقى فينا الحال. هي اللي كخلت ديما كطرح التساؤلات، ديما كنطرح تساؤلات لانه انا قلتها وتنقولها مرارا وتكرارا. عجبوني باقي غير الوينرز وباقي المنخرطين، عجبوني قدماء اللاعبين اللي اتصلوا بالاخوان المكتب باش يبركوا معاهم. انا ما بغيتش مثلا نبركوا مع قدماء اللاعبين بوحدهم ونبركوا مع الانترا وينرز بوحدهم ونبركوا مع المنخرطين بوحدهم. انا بغيت القدماء مع الجروب مع المنخرطين يتجمعوا يديروا اجتماعات ديالهم يتفاهموا على الامور اللي خصها تناقش بكل جرأه ويفوضوا لواحد جوج ولا ثلاثه الناس اللي طرحوا اسئله على الاخوان في المكتب ويناقشوا معاهم بالحضور ديال الجميع في جلسه عائليه ونناقشوا الامور، نعرفوا هذيك كيف كنقولوا، حيت كاين واحد الحفره، ديك الحفره خصنا نعرفوا مدى العمق ديالها. واش غنتغلبوا عليها في غضون شهر، في غضون سنه، في غضون سنتين، باش ما يبقاش بلاد المعيشه على الوهم. الله يرضي عليك. غير دابا كاينين الناس من حقهم جمهور الوداد كيطالب، الناس مساكن تقول لك انتدابات صيفطوا هذا وجيبوا هذا. الامور ما سهلاش عند المكتب، ماشي بهذه السهوله، ما سهلاش عند المكتب، صعيبه، لانه هما اللي عارفين اشنو واقع وشنو كاين. اللي بغينا راه ما كاينش، انا تنقولها وتنعاودها، احب من احب وكره من كره. كل زبيبه وسط منا عظم وعود. لما تجيك تبان كذا بصحاب رياس راه كاملين الفرق عندهم مشاكل من الفوق حتى لتحت، وسير بلا نهايه كان القسم الثاني والهوات وهذا وهذا وغادي، فهمتي، الاقسام الشرفيه كلشي عندهم مشاكل. انما الوداد جمهوره واللعابه القدام ديالو والمنخرطين ديالو وجميع مكونات الفريق انهم عندهم الجرأه يناقشوا امورهم بكل شفافيه، ماشي ديك ديال التخبيه. انا هذا الشيء كنت بغيتو يتناقش شحال هادي في حضره الرئيس السابق، فهمتينا. يعني المشكل ديال الوداد يتناقش ديك الساعه طاح باين، ما طاحش مدرك. لا ماشي بدينا نخبيو، لا كاين نعرف مرحبا. كاين وداد الامه، شلل فمك عاد هضر معايا، انا نتحدى اي واحد، كاين اللي وقعوا عندهم في المركبات ديالهم فضائح، وبقاو تيخزنوا تيخرجوا في عينيهم وداك الشيء. حنا وقع واحد المشكل اعتبرناه واعتبروا المغاربه واعتبروا المسؤولين الرياضه في المغرب على انه مشكل شخصي، فهمتونا. حنا مثلا عندنا رئيس ديالنا، رئيس ديال الفريق الوداد الرياضي، واش هذا رئيس فريق الوداد الرياضي ملي كيسير الوداد، ملي كيسالم الوداد وتيخرج تيمشي، واش حنا كجمهور ولا كلاعب قدام ولا مكونات النادي غنتبعوا نشوفوا شنو تيدير؟ ما يمكنلكش. سالينا. اذا ما هو متعلق بالوداد، الوداد اشرف من اي واحد يقدر يشرع فمه، واللي بغى يشرع فمه واللي بغى يدوي خصو يمشي يتوضا ويتسنجى ويتوضا، عادي يجي يبغي عادي يبغي يهضر على الوداد، لان الوداد كبر من اي واحد، كبر مني وكبر من اي، غير حنا الحرقه، حنا كلينا طعام هذه العائله. ما تنكروش، دائما تنحاولوا اننا نناقشوا الامور. انا شخصيا اناقشها بكل صراحه. انا كنتعرض للضغوطات وسب وقذف وشي حوايج، ولكن انا مقتنع بنفسي انني تنقول كلام الحق، وقلت سنوات هذه. ولكن انا اللي امنيتي هو انني نتمنى نشوف الفريق ديالي في المستوى اللي كنطمحوا ليه جميع، يكون فيه تسيير في المستوى العالي، تكون فيه الهيكله، اهتمام بالمدرسه، ما نبقاوش نديروا انتدابات المسؤولين، يديروا تكون طاقم تقني. اليوم اللي شفت انا الصوره ديال قدماء اللاعبين الوداد بالرئاسه ديال صابر ومجاهد وفخر الدين ورشيد داودي وبن عبيشه وجيلالي فاضل، فرحت. اسماء اللي كنحترموها وتنقدروها، ولكن مشكل كاين في جمعيه قدماء اللاعبين. خصنا نستقطبوا اللعابه القدام كاملين، ما كايناش غير 15 و 16، ما تكونش انتقائيه. لا هي ما كايناش انتقائيه، لانه ما عندناش تكون انتقائيه. انا ربما حيت كاين واحد الاخ سولني الناس رضوان علاش انت غائب على ربما انا التوجه ديالي او الفكر ديالي او طريقتي في التعبير او طريقتي في طرح القضايا ديال الوداد لا تروق البعض، شغلهم هذاك. ولكن انا
كودادي حر اعبر، ما كنتسناش انا حتى كطيح البقره عاد نجيو نبغيو نتقربوا نبانوا ولا نديروا دوك السطوريات. انا انادي دائما وناديت في وقت الشده على ان الوداد يجب ان تحارب السماسره، يجب كذا يجب كذا، بلا ما نبقاو نرجعوا لهذا الموضوع. هذا موضوع فتناه الحمد لله، كاينه النتائج مخيبه عادي جدا. خصنا نعذروا اللعابه، ولكن ماشي اي لعابه. انا كاينين واحد 4 ولا 5 اللعابه اللي تيبان لك تيتقاتلوا، اللي بان لك تيموتوا مع الفرقه، اما تبقى كيبان لك شارد واحد من النوعيه ديال اللاعبين اللي عيب ان تدخل الملعب، لا ما نذكروا الاسماء نبدا نجرحوا في شي حد، فهمتيني ولا؟ ولكن هذه سنه الحياه، ما عطيتيش اجا ولد الناس سير الله يسهل يقلب على فرقه اخرى برافو تعطي رضوان. فيها.